هلا يا جماعة الخير، اليوم جيتكم بوجبة كيتو. عندي قرنابيط مقطعة أشجار هيجي، وأجيب لوري فطر ومقطعة نصاص بهالطريقة هاي. إذا تريدون رباع شرائح كيفكم، ونصفطه بالتبسي على ما ينملي التبسي مالتنا. أجيب هنا كاسة وأخلي بيها كوب كريمة طبخ وكوب حليب، يعني تقريبا 500 مل. نجيب باقة بصل أخضر ونقطعه بهالطريقة هاي بالمقص، يعني تقريبا قد شف إيد، هاي كافي. نخلي ملعقة صغيرة جوز الطيب وملعقة صغيرة ملح، ونبدي نخلط المكونات. بالبداية على كيفنا شوية شوية، وبعدين نخلط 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 لحد ما يوصل هذا القوام. ولما نخلص نخليه فوق التبسي مالتنا بهالطريقة هاي، ونغلفه بورق فرن، وناخذه على الفرن على درجة حرارة 200 فوق الجو لمدة 40 دقيقة. نجيب صدور الدجاج ونقصها بهالطريقة هاي سلايسات، هاي كلش كافية، تقريبا 1 سنتيمتر، وبعدين نقصها هيجي. نجي نحضر بهارات الدجاج، شوية بهارات بيري بيري، شوية بابريكا، شوية فلفل أبيض، خلي شوية زيت بعد أكثر، وخلي شوية ملح وزيت زيتون. نغرق هاي الكمية كلها ونخوطه حتى الكل تتجانس مع بعض، ونخلي قطع الدجاج ونخلطها حتى تختلط بيها البهارات وتتعشق. ورا ما خلطناها ناخذها على طاوة باردة حتى اللحم كله يستوي من جوا لبرا، ونشغله على نار متوسطة ونخليه براحته على ما يحمر عندنا. وهذا تبسينه ورا 40 دقيقة. نخلطه حتى المواد تعشق بيها الكريمة والحليب، ونخلي فوقها موزاريلا تشيز. وراها ناخذه مرلوخ للفرن، وبس نشغل الفوق على 180 لمدة 20 دقيقة. وهذا منظره من يخلص. ناخذه ونفرغه بماعون، شوف الشكل شلونه والحرارة شلونها زين، ونخلي القطع الدجاج فوقها بهالطريقة. وهسه صار ماعوننا تقريبا شبه خلص، وهاي شوية كرفس نخليه فوقها، ونجي نذوق. يابا ويل الطعم، انفجار رهيب، حلو، دا وجبة محترمة، لازم تجربوها وتدعوا لي. شكرا لكم، في امان الله.